السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن سنشرح طريقة تحليل الجلوكوز عملي كما تكلمنا في السابق في درس نظري عن الجلوكوز وتعريف تحليل الجلوكوز. الآن سنقدم الفيديو عملي. طبعا اختبار الجلوكوز هو إجراء يقيس كمية السكر أو الجلوكوز في الدم، هذا معروف ومن التحاليل الشائعة والتي تطلب بكثرة، ومن التحاليل الروتينية التي يطلبها الطبيب ويرسلها إلى المختبر للتأكد من نسبة جلوكوز عند المريض أو الشخص الذي أجرى التحليل. لنتعرف على أهم النقاط الرئيسية في هذا التحليل والإجراءات المتبعة، سنسلسل الموضوع. قد يطلب طبيبك هذا الاختبار للمساعدة في تشخيص مرض السكري كما ذكرنا. معروف التحليل أيضا باسم سكر الدم، وفي حالة السكر العشوائي راندوم بلاد شوجر أو راندوم بلاد جلوكوز، وفي حالة فاستنج بلاد شوجر، وفي حالة بعد الوجبة بساعتين بوست برانديال. هذا الاختبار يصف كيف استخدام اختبارات الجلوكوز في الدم مثل فحص وتشخيص مقدمات السكري عند الأشخاص الذي يشتبه أن يكون لديهم مرض السكري، لاكتشاف ارتفاع السكري في الدم أو نقص السكري في الدم، ومراقبة مستويات الجلوكوز في الدم بمرور الوقت عند علاج مرض السكري. لنبدأ الآن في شرح طريقة العملي الكالوريمتريك ميثود اللي هي المانيوال، وكثيرا من المعامل يستعملون هذه الطريقة. طبعا هذا البرنسبل المعادلة والتفاعل الذي يحدث عند إجراء التحليل. طبعا هذه اللون الذي يظهر لنا في طريقة الكالوريمتريك، اللون الأحمر المعروف في تحليل الجلوكوز. لنتعرف أيضا على نسبة الجلوكوز الطبيعية في حالة فاستنج بلاد شوجر، يبدأ من 74 إلى 106 ملغرام بير ديسيليتر بالمليمول. إذا حولناها إلى المليمول 4.5 to 5.9 مليمول على اللتر. بالنسبة للراندوم بلاد شوجر اللي هي السكر العشوائي أو عينة السكر العشوائي، تبدأ من 80 إلى 120 ملغرام بير ديسيليتر، هذه في حالة السكر العشوائي، بمعنى 4.4 to 6.6 مليمول على اللتر، هذه في حالة لو حسبنا بالوحدة بالمليمول. أيضا سنتعرف على الرياجنت المحلول. طبعا الذي سنعمل به، أنا اشتغلت بمحلول كروماتيست. الرياجنت في هذا المحلول ready to use، لا نحتاج إلى تحضير المحلول، هو جاهز للعمل. يوجد بوتل للمحلول الرياجنت الكاشف، المحلول الكاشف، وأيضا بوتل صغيرة وبها الستاندر اللي هو التركيز 100 ملغرام بير ديسيليتر. طبعا العينة التي سنجري عليها التحليل يا أما أن تكون سيرم أو بلازما، وأيضا على CSF. Glucose is reported to be stable in the sample for 7 days when stored at 2 to 8 centigrade. بمعنى هذا الكلام إن العينة تستقر أو تثبت ونستطيع أن نعمل بها خلال 7 أيام عندما تحفظ في درجة حرارة من 2 إلى 8 في الثلاجة. يعني عندما تفصل عينة السيرم أو البلازما وتوضع في الثلاجة، وهنا أتكلم بالذات عن عينة البلازما لأن السيرم يحدث لنا مشاكل مع تحليل الجلوكوز، حيث أن نسبة الجلوكوز تتناقص في السيرم مع مرور الوقت، فسنعتمد على تحليل عينة البلازما. النقطة التي تلي هذا الشرح هي نتعرف على الرياكشن. طبعا حنستخدم جهاز فوتوميتر أو كالوريمتر
الرياكشن اند بوينت اللي هو كالوريمتريك ميثود، الويف لينث طبعا 546 نانومتر. بالنسبة للزيرو سيتنج التصفير سيكون على الرياجنت بلانك. بالنسبة للانكيوبيت تمبريتشر نستطيع أن نجري التحليل في درجة حرارة 37 درجة في الحاضنة، أو أن نترك التحليل يتفاعل في درجة حرارة الغرفة. الانكيوبيت تايم طبعا على حسب الكت الذي سأعمل به هنا، يطلب مني 10 مينتس في 37 درجة أو 30 مينتس في الروم تمبريتشر. طبعا تختلف هذه التوقيتات من محلول إلى آخر. اللايت باث طبعا 1 سنتيمتر يقصد به الكيوبيت الذي سأعمل عليه. هنا أيضا البيانات الستاندر والسلوب لينيريتي اليونت ستاندر 100 ملغ بير ديسيليتر، واليونت طبعا ملغ بير ديسيليتر. اللينيرتي حتكون 500 ملغ ديسيليتر، أي أن الجهاز يقرأ حتى 500 ملغ ديسيليتر. لو أن العينة كانت أكثر من ذلك نعمل لها ديليوشن ونضرب في الديليوشن فاكتور، لو كان 2 أو 3 أو على حسب ما خففت المحلول. نتعرف أيضا. نبدأ الآن في إجراءات العمل. أمامي الرياجنت working reagent ready to use، وأيضا ستاندر الذي ستتم إجراء تحاليل بواسطتهما. طبعا هذا الجدول يوضح لي طريقة العمل. أنا أخذت 3 كيوفيت، بلانك وستاندر والتست كما هو موضح في الصورة. الجليكوز رياجنت نضع منه 1 ملي أي 1000 ميكروليتر في جميع الكيوفيت سواء كان في البلانك أو ستاندر أو التست. بالنسبة للديسلوتر 10 ميكروليتر في البلانك أو نتغاضى عنها. بالنسبة للستاندر نضع 10 ميكروليتر في كيوفيت ستاندر. بالنسبة للتست نضع 10 ميكروليتر من العينة في الكيوفيت التي تخص التست. كما هو موضح. هذا الجدول يوضح لي توزيع الكيوفيت وكيف وكميات التي توضع. نلاحظ كما في الفيديو وضعت 3 كيوفيت وسنرقمهما بلانك وستاندر وتست. كما نشاهد هذه ستاندر حرف اس وهذه التست. هو طبعا الفيديو توضيحي لا أكثر، ممكن أن تعطي رموز كما تشاء. المهم الترتيب والتركيز في طريقة العمل. نأخذ 1 ملي ونضع منه في كل كيوفيت من 3 الموجودة كما نشاهد، ونحرص على أن تكون الكميات متساوية والبايبت تكون بايبت جيدة حتى تسحب لي كمية صحيحة. بعد التأكد من وضع المحاليل نأخذ بايبت 10 ميكروليتر ونأخذ من العينة من الستاندر. نبدأ بالستاندر، نضع منه في الكيوفيت المخصصة للستاندر 5 ميكروليتر 10 ميكروليتر، ثم نضع 10 ميكروليتر من العينة في الكيوفيت المخصصة للعينة، وبعدها نضع ديسلدوتر في الكيوفيت المخصصة للبلانك نضع 10 ميكروليتر، أو نتغاضى عن ديسلدوتر لأنها لا تؤثر كثيرا في قراءة، ولكن علينا أن نتبع ما هو مكتوب في الكت حتى لا نقع في أي أخطاء.
هنا أخذت من الديسلدوتر 10 ميكروليتر، وطبعا في كل مرة نضع على المحلول نعمل ميكس للكيوفيت حتى يختلط المحلول سواء بالستاندر أو بالعينة، ونترك المحلول ونترك التفاعل ليحدث. لو كان في درجة حرارة الغرفة له وقت محسوب، أو في درجة 37 له وقت محسوب، ثم نقرأ النتيجة على الجهاز فوتوميتر أو سبكتروفوتوميتر. هذه المعادلة توتال جلوكوز المليغرام على ديسيلتر، الابزوربانس اوف تيست، السامبل ابزوربانس يقصد بها، على ستاندر ابزوربانس اوف ستاندر. نلاحظ دائما نركز على أن الابزوربانس اوف ستاندر في المقام تحت، ثم نضرب الناتج في 100 نتحصل على نتيجة الجلوكوز. وإن شاء الله سيكون لنا شروحات أخرى لبعض التحاليل الأخرى المانيوال، مع تمنياتي لكم بالتوفيق.